السلام عليكم خوتي خواتاتي، ان شاء الله راكم بخير. راني راح اول مرة راح نشر فيديو كيما هذا وشنو راه مترافيكي باش تسمعوا بك، باش تسمعوا الهضرة وتسمعوا واش صرا وتعرفوا واش راهو يصرا tous les jours. هذه راهي غير اللي تكشفت بكاميرا وتنشرت. خلي اللي ماهمش باينين وخلي تصرى لك، ما تخافش وما تخافيش، روح اشكي، روح اشكي، يحكموه ويتفاصل هذا الاخر. الفيديو هذا يتفاصل كاع من la plateforme، واللي تصرى لها تروح تشكي، ما تخافوا من حتى واحد كاع. هذه شكون؟ لزي وجهك، لزي وجهك، لزي، لزي وجهك، لزي. هذه لقيتها انايا خادعة، خداعة. لقيتك خادعة، هل خداعة؟ قولي لقيتك خادعة. شو لقيتك داير؟ قلعي، شو لقيتك داير؟ على فيسبوك. حال فيسبوك. شو تهضري مع الناس؟ شو تقولي لهم؟ شنو نقول لهم؟ شو تهضري معاهم على جال صوالح les sujets تاعش؟ هو قال لي شو point faible تاعك. هي قلت لها شو point faible تاعك. ولا هو. صح. الله يقلع عليا صحتي لا هو. راكم تشوفوا في هذه القحبة غتسلم لي على كرعيا دروك. سلمي لي على كرعيا، سلمي لي على كرعيا، سلمي على كرعيا مو، سلمي على كرعيا، سلمي، سلمي، سلمي غاية، سلمي على هذه هي القحبة، هذه هي جزاء كل خائنة تخون صاحبها. راهي في الفيسبوك اليوم ان شاء الله. راكم شفتوا الفيديو خوتي اخواتاتي، ما كان حتى هضره من فوق هذه ومن فوق واش قال السيد هذا. خلاص لكن الواحد لكان ما داهاش عبره. فيديو كيما هذه وحده من ملايين اللي راهي تنشرت واللي راهي بانت. خلي اللي راهم في الخفاء، خلي اللي راهم مهدينهم ومبتزينهم. البارح بك، البارح comme par hasard، البارح هدرت على الفيديوهات هذو تاع الابتزاز و les photos هذوك راهم يديروا لهم chantage، وراه كاين اللي راهم يخلصوا دراهم دايرين لهم شهرية، شهرية يخلصوهم باش ما ينشروش الفيديوهات تاعهم. روح تشكي، ما تخاف من حتى واحد، روح شكي، يحكموا السيد، سيد يتعاقب، ما يديرهاش لواحد اخر وما يديرهاش لواحد اخرى. والفيديو هذا كيتنحى، راك sûr بلي يتنحى، نهار اللي تشكي راك sûr بلي يتنحى، ما تكسرش راسك. كاين عندنا مختصين وعندنا وسائل اللي راهم يتنحاو les vidéos هذو من les plateformes internet كاع. تكلوا على ربي ونعلو بليس، نعلو بليس. راكم شفتوا، نهضر على البنات، surtout البنات، راكم شفتوا بعينكم، راكم سمعتوا واش راه صار. السلام عليكم، قلبي وجعني خلاص.